صباح الخير عليكم خواتاتي، كصبحتوا؟ كي راكم دايرين؟ ان شاء الله راكم بخير، راكم غايه. انا ça va الحمد لله. فيديو جديد خواتاتي، روتين جديد. ان شاء الله تكونوا كاع غايه، اموركم غايه. انا ما نكذبش عليكم، اليوم طليت شوية الحال ماشي كيما موالف، كيما راكم تشوفوا شوية الغيام وكاع، بصح الحال زعما ça va، ماشي كيما موالف الريح والنو كاع. قلت والو ما نضيعش نهار اليوم ونبدا ان شاء الله ال nettoyage تاعي. كيما قلت لكم خطره اللي فات، قلت لكم ما غاديش نبدا دروك حتى شوية زعما يدخل شعبان وكاع، دخل علينا ان شاء الله، يدخل علينا بالصحة والهنا. قلت لكم غادي نبدا، راني نوريكم الصح. هنا الصباح خواتاتي راح ولادي يقروا، سرحتهم يقروا، شربت قهوتي ووليت نيشان نشوف ال chambre كي راهي دايرة. راكم تشوفوا كي راهي دايرة. قلت لكم ما نخزن عليكم والو، ماشي نوريها لكم كي تسقد وكي تتنقى وكاع. شوفوا كيف راهي دايرة، كيما ناضوا كيما راهم صوالحهم هكا، قشهم صوالحهم كيما كنتم تشوفوا. شوفوا كيف راها دايرة. غادي هنا خواتاتي نبدا الحاجة الاولى، نقلع هذو les couettes، غادي نبدل لهم كلشي، غادي نغسل كيما قلت لكم، نقي كاع ال chambre، نقي هكا، نمسح الحيطان وكاع هكا. راكم عارفين ال chambre تاع الدراري ما يكونش فيها اصلا، ماهيش مغبره بزاف. شوفوها ماشي حاجة كبيرة، نفوت هكا مسحات خفيفة، راكم عارفين الغبرة فيها، نفوت هكا مسحه على الحيوط، نقيهم، نمسحهم غاية الغاية، ونرد كلشي لبلاصه ونصور معكم، نشارك معكم كلشي ان شاء الله يا ربي. هنا خواتاتي تاني بديت نخوي فيها بشوي بشوي، قلعت كيما راكم تشوفوا les couettes تاعهم و les draps وكاع. غادي نقلع هذو les matelas، نخرجهم برا في الشمس يضربهم الهواء هكا، يضربهم الهواء كيما قلت لكم. وراني نخوي غير بشوي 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 حتى نخوي كلش. غادي نخوي الفوق الهيكا هذوك الصوالح، نقلع ذوك les cadres كاع، وقلت لكم نبدا بشوي بشوي بشوي. جبت كاع صوالحي كيما كنتم تشوفوا هكا اللي نسحقهم، وغادي نروح نبدا ان شاء الله. كيما كنتم تشوفوا خويت قلت لكم كاع منا، قلعت هذه الخزنة، خرجت كاين وراها. راكم عارفين chambre البزوز كيفاش تكون داير، يقيسوا الصوالح، الالعاب، صوالحهم كاع. بعت هذه فاني الخزنة وجبت كاع وراها. دروك غادي نبدا بال côté هذا الاول، عادة نقية كاع، عاد نعاود نحول خواتاتي هذو، نعاود نحولهم منا باش نقي ال côté اللي منا. خواتاتي منا راني نغسل منا، نقيت هذا البلاكار حتى زعما قد نغسله راه لتحت. والحاجة اللي ما قدرناش خواتاتي ندير هذا النشاف ونفوت عليه القنوت كاع من هيكا ونجي جاية. انا خواتاتي جاو وليداتي، قلت نفطرهم ومن بعد نكمل. كملت الغسيل زعما تاع الحيوط وكاع، كملت كلشي. دروك شوفي ديك راه، شوف شوف طابو طابو. شوف دروك خواتاتي اش غادي ندير، غادي نبدا نرجع نفرش les couettes ونفرش صواح، نرد كلشي لبلاصته وصاي. هنا خواتي درت لهم الرشته للفطور، جات في خاطري كانت عندي، قلت نديرها للفطور حاجة خفيفة ما تشد، ما زعما ما تشدليش اللي نظل نقلي قليان ولا هكا حاجة. بلحت في المرقه، بلحت عليها وهي درتها تفور ليه في ساع وجدتها. هاي رشته تاعي كيفاه جات، درتها بلا صوص، انا مبغيش كاع بيضة وما بغياش حمراء، شغل صوص صفراء، وهذا هي. شهيتكم في الجنة خواتاتي، بصحة فطوركم خواتاتي. واخيرا هذا وين كملتها، شوفوا كيفاش جات. شوفوا خواتاتي نقيتها زعما نقا تاع بصح، قلعت كاع هذوك les cadres، مسحت هذا الحيط اللي منا، ما على باليش التليفون على راه flou. Voilà مسحت هذا الحيط اللي منا قلت لكم كاع غسلته ورديت كلش لبلاصته، مسحت هذوك les cadres، مسحت حاشاكم كاع، مسحت الخزاني تاع ولادي من الفوق منا كاع حتى الطاقة نقيتها، رجعتها تشعل. هذا الخزنة خواتاتي كانت هنا، رديتها منا ورديت هذوك الجوارق فما دايرين فيهم الكتب تاعهم وصوالحهم وكاع. مسحت هذه الخزنة كاع من فوق نقيتها، نقيت هذه الخزنة قلت لكم كاع هنايا، وخليت هذه الطابله كما شفتوا هنايا يقروا فيها، وحطيت لهم الكراطيف فما هنايا يديروا هذاك الكرسي ويكتبوا فيه حتى بين ما ان شاء الله يا ربي نشري لهم بيرو، نحوس ندير بيرو هنايا في هذه البلاصة باش يولوا يقروا فيه. ورجعت ال tapis كيما هكا البلاصة déjà كنت غسلتها من قبل، وهذه هي. وكما شفتوا هنايا خواتاتي درت couette جديدة لبنتي، درت لها couette جديدة، شوفوا كيفاش دايرة شابه، شوفوا كيفاش دايرة مخده تاعها فاني، شريت لها هذه ال couette جديدة. فرشتها لها عادي. كنت في شحال زعما راها عندي من قبل، ما بغيتش نفرشها، قلت حتى كي نقي كاع نقي، شوف كي جا la couleur تاعها على حسب الحيط، قلت حتى نقي كاع ال chambre ونفرشها جديد. شوف كيفاش شابه. وتاع ولدي راكم موالفين، déjà شاركتها معكم. وليزار فاني كنت غاسلاته من قبل ما نقي chambre، كنت غاسلاته ومركباته. ها شوف التيقه خواتاتي كيفاش نقيتها، شوف رديتها تشعل، غسلتها كاع، ما غسلتها حتى برا وغسلتها. هذه هي، رديت كلشي البلاصه، درت لهم هنايا صوالحهم هذو العابهم هنايا حتى نديرهم خاصهم غسله. وهذه هي. وهنا خواتاتي وليت للحشا بعد ريحت شوية ونضت مع الحشيه، شربت القهوة تاعي ووليت للحشا direct. خمم ما نكذبش عليكم، ما كان عندي والو في الفريجيدير، حتى البطاطا ما كانش عندي بزاف، كان باقي لي زوج حبات وما توالا. كان خاصني نصرف، كان خاصني الخضرة في الدار. كان عندي واحد شوية حبات تاع كروطه درتهم، رميت بيهم شوربة، وكان عندي شي حبات تاع بطاطا قلت لكم قعدت نخمم نقليهم، ما عنديش كيفاش نديرهم، عفوا كراتا ما يجوني، كيفاش ندير. قبل خدمت خواتاتي هذه la pâte، شدرت فيها؟ درت فيها كاس تاع حليب، نص كاس تاع حليب، ربع كاس تاع زيت، حبه تاع بيض، ومغرف تاع خمارة، ومغرف تاع سكر، وقرصه تاع ملح، ولميتها بالفارينه. قلت لكم كاس تاع حليب دافي، ربع كاس تاع زيت، حبه تاع بيض، مغرف خمارة، مغرف تاع سكر، قرصة تاع ملح، ولميت العجينة تاعي بالفارينه. خليتها بعد ما عجنتها هكا ولميتها، درت لها مغرف تاع دهان، دخلتها فيها مليح هكا ذاك الدهان في وسط العجينة اللي déjà مشاركتها معكم هذه العجينة، وخليتها تريح. هنا خواتاتي حليتها في ال plat، ورحت قبلت حبه تاع بصله طيبتها هكا شغل شكشوكه، طيبت ذيك البصله زدت معها طوماطيس. كي طابت لي خواتاتي درتها فوق هذيك العجينة تاعي، حليتها على زوج باش ندير شغل بيتزا couverte، شغل نغطيها، ندير une pâte من تحت ونزيد نغطي ب la pâte من الفوق. درت هذيك الشكشوكه تاعي، هذيك البطاطا اللي كانت عندي دوك زوج حبات قلت لكم قطعتهم صغير صغير صغير، قليتهم ودرتهم، درت fromage râpé، وقبت هذاك الدجاج اللي طيبت به الشوربة تاعي، كان عندي فخذ طيبت به الشوربة تاعي، قبت حوتاتي كاع désossé ته فما كاع، فتته شوية شوية ودرته، ودرت الفرماج شوية تاع المعدنوس، وغطيت كما كنتم تشوفوا بالعجينه الزوجة اللي كانت عندي. درت لها البيض، décoré تها هكا شوية بال fromage râpé وشوية تاع السانوج، وكان عندي سانوج وهكا الجنجلان وكاع، ودخلتها hop لل four. يا اختي هذه هي كي تكوني حايره بحرا بك، لازم خواتاتي نسلكو هذه بهذه، نديرو هذه. وجات واحد الفطيره محشيه، جات بنينه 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 بزاف ومفرمجه ما نقولكمش، والله الا جات بنينه. انت لا كان عندك زيتون ديري، كان عندك كفته ديري، انا اللي كان عندي قلت لكم اللي لقيته درت به. كانت عندي حبه تاع بصل وزوج حبه تاع بطاطا، اخدمت بهم هذه الفطيره وجات والله جات روعه. فطروا عفوا تعشوا بها وبقات لهم غدوه من ذاك فطروا بها. وهنا خواتاتي نكونوا وصلنا لنهاية الفيديو، ما تنسونيش خواتاتي بال j'aime و abonnez في la chaîne باش يوصلكم كاع جديد تاعي. قلت لكم abonnez في la chaîne تاعي خوتي باش يوصلكم كاع جديد تاعي. ان شاء الله يكون فيديو تاع اليوم يكون عجبكم، الروتين اللي درناه في رحبه. ما تنسونيش ب commentaire شباب كيما نتوما، abonnez باش يوصلكم كاع جديد كيما قلت لكم. تهلاو لي في روحكم، تلاقاو في فيديو واحد اخر في روتين واحد اخر. سلام.